الحمد لله حمدا لا ينفد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأحد الصمد، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أفضل من تعبد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه خير من اقتدى بالنبي الأمجد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فمن اتقاه سعد ولم يشقى، وأفلح ونجا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن حقق التقوى جعل الله له من كل عسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ومن لازم التقوى نال رضا المولى، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، من أصول الدين أن كل قربة ليس عليها دليل شرعي من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم فهي محدثة مبتدعة. فمن قواعد الإسلام التي أرسلها نبينا صلى الله عليه وسلم قوله العظيم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق عليه. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وإن مما عظم الله جل وعلا الأشهر الحرم، ومنها شهر رجب. قال تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. تأكيد على أنه يجب على المسلم أن يعظم شعائر الله في كل وقت وحين، ويزداد التعظيم لهذه الشعائر ولهذه الحرمات في الأشهر الحرم بترك المحرمات وتجنب المنهيات، والمسارعة إلى فعل الخيرات والمسابقة إلى الصالحات، مع البعد عن المبتدعات ومجانبة المخترعات في العبادات. وإن من المقطوع عند علماء الإسلام أنه لم يرد تخصيص شهر رجب بشيء من التطوعات إلا ما كان مشروعا في سائر الأوقات مما قام عليه دليل شرعي. ولنعلم أن أحاديث تنسب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضل الصيام في شهر رجب خاص به دون غيره، أو قيام ليالي منه خاصة، كل ذلك مما بين أهل الحديث المختصين بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها إما ضعيفة وإما موضوعة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن حجر رحمه الله: الأحاديث الصريحة الواردة في فضل رجب أو فضل صيامه أو صيام شيء منه تنقسم إلى قسمين: إما ضعيفة وإما موضوعة. ومثل معنى هذا القول صرح ابن تيمية وابن القيم وابن رجب والنووي وغيرهم من علماء الإسلام. وما يقوم به بعض من الاحتفال بليلة 27 من رجب
زعما أنها ليلة الإسراء بالنبي صلى الله عليه وسلم، فهذا من حيث الأصل بدعة محدثة، ومن حيث الواقع فلم يكن دليل معلوم لا على شهرها ولا على عينها. فيا عباد الله، التزموا بما شرع لكم تفلحوا، واتبعوا السنة ترحموا، وتابعوا نبيكم صلى الله عليه وسلم تنالوا محبة الله ورضوانه، وتغنموا بالأجر العظيم والثواب الجسيم. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اللهم وفقنا للعمل بشرعك واتباع سنة رسولك صلى الله عليه وسلم، وبارك لنا في أوقاتنا بكل عمل صالح مبرور يا عزيز يا غفور. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الآخرة والأولى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليه كثيرا دائما. عباد الله، ينتشر بين الناس حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل رجب قال: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وهذا الحديث العمل به على أنه سنة قالها النبي صلى الله عليه وسلم، فنسبته إلى رسولنا صلى الله عليه وسلم لا تصح، فقد ضعفه النووي وابن رجب وجمع من الحفاظ المتأخرين كسماحة الشيخ ابن باز والألباني رحمة الله على الجميع. وإنما الدعاء مشروع بالأدلة العامة من الكتاب والسنة دون إحداث شيء بعينه. قال الحافظ ابن رجب، قال المعلى ابن الفضل: كانوا يدعون الله، السلف كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ويدعون الله 6 أشهر أن يتقبل الله منهم. فاتبعوا تسعدوا، واقتدوا بالشرع المطهر تفلحوا وتفوزوا، واحذروا نسبة شيء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وفق استيثاق علمي مؤصل لدى أهل العلم. قال تعالى: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. عباد الله، أكثروا من الصلاة والسلام والتسليم على النبي الكريم تنالوا الدرجات العلى، ويجعل الله لكم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الآل والصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الخير. اللهم وحد صفهم، اللهم وحد صفهم، اللهم وحد صفهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أزل ما أهمهم وغمهم، اللهم يسر لهم كل عسير.
اللهم اغني فقراءهم، اللهم واغني فقراءهم، اللهم واعد من خرج منهم من دياره إلى دياره سالما غارما يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين ونائبه، وفقهما لكل خير، اللهم وفقهما لما تحبه وترضاه، اللهم احفظهما بحفظك واكلأهما برعايتك وعنايتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مغيث أغثنا، اللهم يا مغيث أغثنا، اللهم يا مغيث أغثنا، اللهم أغثنا بالغيث النافع، اللهم أغثنا بالغيث النافع، اللهم اسق ديارنا وديار المسلمين، اللهم اسقنا، اللهم اسق ديارنا وديار المسلمين، اللهم اسق ديارنا وديار المسلمين. اللهم إن في الديار من الجدب ما لا نشكوه إلا إليك، اللهم أنزل علينا من الغيث النافع، اللهم أنزل علينا من بركاتك وجودك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا غني يا حميد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.